السلام عليكم ورحمة الله، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله النهاردة هننفذ مع بعض الشنطة الصغيرة ديت للبنوتات عشان العيد. بكل تفاصيلها ان شاء الله نفرحهم بيها. انا عاملاها شنطة تتلبس في الظهر، وفي نفس الوقت بديلي ايد الشنطة بتعملها للكتف او تتلبس في الدراع. وكمان هنعرف في الفيديو ازاي ننفذها بمقاس اكبر من كده لو حبينا نعملها مثلا حضانة او مدرسة. هنبدأ على طول. الشنطة عبارة عن الوش والظهر، هما الاتنين زي بعض. انا عاملة الوش وهنبدأ مع بعض نعمل الظهر بنفس الطريقة. الشنطة طريقتها سهلة ومش هتاخد وقت، يعني تخلص بسرعة. انا عاملاها بخيط المكرمية، طبعا تنفذها باي نوع خيط. اول حاجة هنعمل عقدة البداية، ومش هنقفل العقدة كويس، هنسيبها مفتوحة شوية، وهنشتغل عدد من السلاسل على حسب المقاس الشنطة اللي انت عايزاه. انا طبعا هشتغل هنا 12 سلسلة، 12 سلسلة بعقدة البداية، وهعمل سلسلة واحدة ارتفاع. هكملهم 12 سلسلة. هنشتغل بنفس طريقة القاعدة البيضاوية، بس ديت بتكون الشنطة بيعتبر نص القاعدة بس، لان التزايد بيكون من ناحية واحدة. هسيب لكم لينك القاعدة البيضاوية في صندوق الوصف. دلوقتي هرتفع السلسلة، مش هشتغل هنا على السلسلة، من هنا هقلب السلسلة وهشتغل على ظهر السلسلة. هعمل في كل غرزة حشو واحدة لحد ما اوصل لعقدة البداية. هنشتغل هنا كده. وصلت كده لاخر غرزة قبل عقدة البداية، هشتغل برضو فيها غرزة حشو. هعدي كده الغرز معايا دلوقتي 11 غرزة حشو غير عقدة البداية. هشتغل دلوقتي في عقدة البداية غرز التزايد، طبعا احنا مش قافلينها كويس عشان هنشتغل فيها. هدخل كده في عقدة البداية وهعمل 3 غرز حشو. اتنين، ومعايا خيط البداية كده بشتغل عليه. 3، بشد خيط عقدة البداية كده. دلوقتي هشتغل هنا على الغرز معايا بالشكل ده، هشتغل عليها 11 غرزة. هشتغل على كل غرزة غرزة حشو واحدة. وصلت كده لاخر السطر ومعايا الغرز بالشكل ده، مفيش اي فراغات ما بين الغرز. دلوقتي هرتفع سلسلة وهبتدي سطر جديد، هلف الشغل وهشتغل هنا على ال11 غرزة حشو. هشتغل عليهم 11 غرزة حشو لحد ما اوصل لغرز التزايد اللي عملتهم في عقدة البداية. وصلت هنا للثلاث غرز. دلوقتي هشتغل تزايد في كل غرزة غرزتين حشو. بكرر كده في الغرزة اللي بعدها. هنا عملت 2 وفي اللي بعدها 2، وفي الغرزة برضو رقم 3 هعمل غرزتين حشو. التزايد بكرره 3 مرات في كل سطر كده، مرتين تزايد ودي اخر مرة تزايد. هيكون معايا هنا 6 غرز حشو، وهشتغل برضو في كل غرزة من ال11 غرزة حشو واحدة لحد ما اوصل لاخر السطر. دلوقتي هنرتفع سلسلة لسطر جديد. عدد الغرز ال11 ثابت معايا ما بيتغيرش، التزايد بيكون في الثلاث غرز اللي انا عملتهم في البداية. وصلت هنا
لأول غرزة من غرز التزايد. أول غرزة هعمل فيها غرزتين حشو، والغرزة اللي بعدها غرزة حشو واحدة. لو انتي مبتدئة وبتتلخبطي في التزايد، علمي غرز التزايد من أول سطر، علمي أول غرزة وآخر غرزة. هنا آخر غرزة في التزايد هعمل فيها غرزة حشو واحدة، وهكمل على كل غرزة غرزة واحدة لآخر السطر. هنبتدي سطر جديد بنلف الشغل، وثابت معايا ال11 غرزة، بشتغل على كل غرزة غرزة حشو واحدة. آخر غرزة هنا كنت عاملة فيها غرزة حشو واحدة، هعمل فيها غرزتين حشو، واللي بعدها غرزة حشو واحدة، واللي بعدها برضو غرزة حشو واحدة. دلوقتي هعمل تزايد، يبقى السطر ده بشتغل غرزتين حشو في نفس الغرزة، وبعدها غرزتين حشو في كل غرزة غرزة واحدة، وبكرر التزايد 3 مرات. غرزتين حشو، واللي بعدها غرزة حشو واحدة، وبعدها غرزة حشو واحدة. بدأت تاخد معايا كده الشكل البيضاوي. هكمل على ال11 غرزة، في كل غرزة غرزة واحدة. وبنفس الطريقة بنبتدي سطر جديد، بنرتفع سلسلة وبنلف الشغل. في السطر ده في أول غرزة هعمل غرزتين حشو، واللي بعدها غرزة حشو واحدة، واللي بعدها برضو غرزة حشو واحدة، وبرضو غرزة حشو واحدة. يبقى غرزتين حشو في نفس الغرزة، وثلاث غرز حشو في كل غرزة غرزة واحدة. وهكرر كمان مرتين بنفس الطريقة. غرزتين حشو في نفس الغرزة، والثلاث غرز اللي جنبها بعمل في كل غرزة غرزة حشو واحدة. وهكمل كده الغرز. وطبعا زي ما قلت لو انت مبتدئة علمي بداية التزايد من هنا ومن هنا علشان ما تتلخبطيش. وبرضو لو حبيتي تتأكدي بتعدي الغرز كده. انا اشتغلت السطر اللي فات كملته للاخر، وعملت 11 غرزة حشو، ووصلت هنا لغرزة التزايد. وفي السطر ده هعمل غرزتين حشو في اول غرزة، واللي بعدها غرزة حشو واحدة. 4 غرز حشو في كل غرزة غرزة حشو واحدة. يبقى التزايد هنا غرزتين حشو وبعدها 4 غرز حشو. وهكرر كده بنفس الطريقة مرتين كمان. انا عملت التزايد واشتغلت 11 غرزة حشو، وهبتدي سطر جديد بلف الشغل وهكمل كده. هنا وصلت لغرزة التزايد، هعمل غرزتين حشو في اول غرزة، وجنبها 5 غرز حشو في كل غرزة غرزة حشو واحدة. 2 3 4 5. وفي الغرزة اللي بعدهم هعمل غرزتين حشو في نفس الغرزة، وهكمل بنفس الطريقة مرتين كمان. هنا عملت التزايد وكملت لاخر السطر، وابتديت سطر جديد 11 غرزة حشو
دلوقتي هعمل تزايد في اول غرزة، وبعدين 6 غرز حشو، 2 3 4 5 6 غرز حشو. في الغرزة رقم 7 هعمل التزايد، وهكمل كده بنفس الطريقة. كملت كده لاخر السطر، وعملت سطر جديد 11 غرزة حشو. ودلوقتي هعمل التزايد غرزتين حشو، وجنبها 7 غرز حشو، 2 3 4 5 6 7. وفي الغرزة رقم 8 هعمل التزايد، وهكرر التزايد كمان مرتين. بعمل 7 غرز حشو، وفي الغرزة رقم 8 بعمل التزايد. الخيط هنا ابتدى يخلص معايا، الشلة اللي انا كنت بشتغل منها، فدلوقتي هوصل الخيط جديد، فهنشوف هنوصله ازاي. بجيب الطرف الخيط كده من ورا الشغل تحت الغرز اللي انا هشتغلها، وبشتغل عليه، بكمل عادي الغرز كده. هنا معايا كده ورا الشغل، خلاص الخيط ده بقى قصير كده، هبتدي اشتغل من الخيط التاني. انا هنا اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سطور، يبقى ده اخر تزايد معايا. لو انت عايزة طبعا مقاس الشنطة اكبر من كده بتزودي سطور التزايد. المهم ان يكون الوش والظهر زي بعض، وعدد السلاسل اللي بتبتدي بيها من الاول هي نفس عدد السلاسل اللي هتبتدي بيها في الوش والظهر. دلوقتي في الجزء ده انا هبدأ اركب الحلقة، عشان ده الظهر اللي هنركب فيها دراع الشنطة. بركبها هنا كده في النص بالظبط، هفك غرزة عشان تبقى مظبوطة كده. الغرزة اللي انا هعملها بعدي من الحلقة كده، من جوه الحلقة ومن الغرزة، وبسحب الخيط من الناحية التانية كده، وبشتغل عادي غرزة الحشو جوه الحلقة. خلاص الخيط ده بقى قصير معايا، مش هشتغل منه، هشتغل من الخيط التاني اللي انا ثبته تحت الغرز، واخد ده برضو معايا اثبته تحت الغرز كده. اشتغلت على الحلقة، يبقى انا هركب الحلقة في اخر سطر، هعمل فيه تزايد في النص بالظبط، وهكمل بقى بنفس الطريقة تزايد في 8 غرزة لحد ما اوصل ل11 غرزة هنا، وبكمل لاخر السطر. وصلت هنا كده لاخر غرزة في السطر، وده طبعا اخر سطر معايا. دلوقتي هبدأ اعمل جوانب الشنطة. اخر غرزة اشتغلتها هشتغل معاها برضو غرزة حشو في نفس الغرزة، وهركب بقى الحلقات اللي هتتركب هنا تحت. هشتغل برضو بنفس الطريقة كده اللي انا اشتغلت بيها في الحلقة اللي فوق، بعدي من الحلقة ومن غرزة الحشو، وهنا كده غرزتين حشو
وهكمل في كل غرزة من هنا من السطر كده من تحت، هعمل غرزة حشو لحد ما اوصل لنفس المكان في الناحية التانية عشان اركب الحلقة التانية. هركب برضو هنا في الغرزتين دولت الحلقة التانية. بشتغل جوه الحلقة وبعدي الابرة كده وبسحب الخيط، هعمل غرزة حشو وفي اللي بعدها برضو غرزة حشو، والغرزة اللي هنا هشتغل معاها غرزة حشو واحدة برضو، هيبقى معايا غرزتين في نفس الغرزة. كده معايا شكل الظهر الشنطة. هبدأ دلوقتي اشتغل هنا جوانب الشنطة، بس هشتغل على الحلقة الخلفية للغرزة هنا كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل لأول غرزة لآخر غرزة في الناحية التانية. هشتغل على الحلقة الخلفية، وصلت هنا لآخر غرزة، وهقفلها في الغرزة ديت كده في الحلقة الخلفية للغرزة اللي تحت، ومن غير ما ارتفع سلسلة هشتغل كده تحت حلقتين الغرزة غرزة حشو. وممكن نعلم الغرزة ديت عشان هنقفل فيها آخر غرزة برضو في السطر اللي بعده. ودلوقتي هشتغل على كل كده على كل الغرز اللي انا عملتها في كل غرزة غرزة حشو لحد ما اوصل لاخر غرزة هنا. وصلت لاخر غرزة وقفلتها في الحلقة الخلفية للغرزة اللي انا كنت قافلة فيها السطر اللي فات، وخلاص هقفل كده اخر غرزة، بسحب الخيط وهاجي كده من الغرزة اللي بعدها بسحب طرف الخيط ده، هعدي الابرة من الناحية التانية للغرزة واسحب طرف الخيط، هيتقفل معايا السطر بالطريقة ديت. وكمان هتظبط الجنب ده من تحت كده، والخيط الزيادة ده بشده الناحية التانية وهثبته تحت الغرز. طبعا بإبرة مقاسها أصغر من الإبرة اللي كنت شغالة بيها عشان أعرف أعديها كده. خلصنا الوش والظهر وهنركبهم دلوقتي في بعض. هقلب كده الظهر من الناحية التانية، هقلبه على الناحية ديت كده، وهجيب الوش هقلب الظهر بس واحط الوش عليه كده بالطريقة ديت الاتنين كده على بعض. طبعا انا عندي هنا عدد الغرز متساوي فهي مظبوطة كده مع بعضها، وهاجي من الناحية ديت وهعد 10 غرز من تحت من الغرزة ديت لحد فوق لحد ما اوصل ل10 غرز من ناحيتين مع بعض هنا كده 1 2 3 4 5 6 كل غرزتين قصاد بعض كده لحد ما اوصل ل10 غرز. همسك كده الطرفين مع بعض
وهعدي الابرة من حلقة واحدة من الغرزة اللي هي الحلقة اللي جوه ديت، واسيب الحلقة اللي بره والغرزة برضو اللي قصادها، وهجيب كده الخيط هسحب طرف الخيط كده الابرة وأعدي الناحية التانية وهعمل سلسلة، ودلوقتي كل غرزتين كده قصاد بعض هشتغل منزلقة، بعدي من حلقة واحدة اللي هي الحلقة اللي جوه، بسيب الحلقة اللي هي بره في الناحية التانية كده، وكل غرزتين قصاد بعض هقفلهم بمنزلقة. هقفل من هنا كده لحد ما اوصل لنفس المكان في الناحية التانية برضو من تحت لفوق 10 غرز. ممكن تعلميها عشان ما تتلخبطيش، 10 غرز من الناحية التانية، كل غرزتين مع بعض كده بنقفلهم بمنزلقة. وصلت كده للناحية التانية وبرضو قفلت 10 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 10 غرز. دلوقتي هقص طرف الخيط ده، هقص طبعا مش بقص بالمقص، انا بقطع بالولاعة على طول كده عشان الخيط ما يفكش، خيط المكرمية وخيط السلسلة بيفك لما بنقصه بالمقص. وهنثبت بقى هنسحب الخيط كده وهنثبت الخيط ده كويس عشان ما يفكش معايا، وبرضو الناحية التانية نثبتها كويس، طرف الخيط ده اثبته برضو كويس تحت الغرز عشان ما يفكش معايا. ثبت الخيوط كويس ودلوقتي هقلب الشنطة. اظبطها كده بايدي كده حلقات. هشتغل دلوقتي ايد الشنطة او دراع الشنطة، طبعا الجوانب معايا كده بالشكل ده، والجزء اللي فوق ده هنركب فيه سوستة. قبل ما نعمل دراع الشنطة انا عندي هنا جوانب الشنطة بالشكل ده، طبعا احنا ممكن نسيبها كده بس انا عاوزة ايه ان انا اعدي خيوط، هعدي الخيط كده من المكان ده اشتغل عليها. طبعا مش لازم تعملي الخطوة ديت، انا بس حبيت اعملها ان انا ازين بيها شكل الشنطة، هي الجوانب اصلا مقفولة فاحنا عاملينها، بس انا هعمل الخطوة ديت كشكل بس يعني للشنطة زينة او كده. هسحب الخيط من اخر غرزة انا كنت قافلة فيها من تحت كده، وبعديها من الغرزة اللي قصادها على طول اسحب بس الخيط. هسيب طرف الخيط ده عشان ابقى اثبتها كويس، اثبته كويس. هاجي هنا في الغرزة اللي قصادها، الغرزة اللي هنا قصادها كده اظبطها بس هنا كده،
ومن الغرزة اللي بعدها اللي في الناحية التانية بعد اللي انا دخلت منها بالخيط، وبسحب الابرة، بسحب الخيط كده وهرجع تاني للناحية التانية. طبعا مش هقفل بها الجوانب لان الجوانب اصلا مقفولة، فمش هشد الخيط قوي. اعدي من هنا كده وبروح للغرزة اللي في الناحية التانية، هنا الغرز مش بتكون قصاد بعضها، يعني الغرزة اللي هنا بتبقى بعدي الخيط للغرزة اللي بعدها في الناحية التانية قصاد اللي بعدها عشان تديني كده الشكل ده. وهكمل بقى بنفس الطريقة كده لحد ما اوصل للغرز اللي انا قفلتها في الناحية التانية. اشتغلت كده لحد ما وصلت للناحية التانية. طبعا مش لازم تعملي الخطوة ديت، بس هي انا حبيتها يعني شكلها مختلف زي ما انتوا شايفين كده. هنشتغل ايد الشنطة او دراعها. هشتغل على طول على الحلقات من هنا على الجانب ده. طبعا الايد صغير، الشنطة صغيرة، فمحتاجة ايد تكون رقيقة ورفيعة مش ايد عريضة. هنشتغل مع بعض الايد ديت، نشوف طريقتها دلوقتي. وطبعا انا بشتغل على الجنش عشان لو حبيت ان انا افكه، مش هشتغل على الحلقات اللي في الشنطة، عشان لو حبينا ان احنا نفكه والشنطة تبقى ايه، شنطة تتشال في الدراع يعني على الكتف، مش على الظهر، تتشال بالطريقتين. هشتغل الايد بلونين من الخيط، وطبعا تشتغلها بلون واحد بس. هعدي طرفين الخيط كده وهعمل عقدة، هطول بس طرفين الخيط اللي هسيبهم عشان اثبتها كويس بعد ما اخلص ما تتفكش من على الجنش كده. طبعا لو هتشتغلي بلون واحد هتجيبي الخيط اللي انت هتشتغلي بيه وهتسيبي مسافة من الخيط في الناحية التانية، وبعدين تعملي العقدة. هنشوف دلوقتي هنبدأ ازاي. هعدي كده الابرة من الحلقة ديت وهسحب طرف الخيط ده، وطرف الخيط التاني بيكون ايه قدام ايدي كده. هجيب طرف الخيط التاني من قدام الابرة وبلفه على الابرة من قدام الابرة كده، وبعدين بسحب الخيط التاني اللي على ايدي، هعيدها تاني. بنعدي الخيط كده من على الابرة من قدامها وبنسحب الخيط ده. هنكرر تاني، اعدي الخيط كده بلف الخيط اللي هو انا سايباه ده قدام الابرة كده، بلفه على الابرة وبعدين بسحب طرف الخيط اللي على ايدي بالطريقة ديت. طريقتها سهلة وكمان صغيرة يعني رفيعة وكده، هتمشي مع الشنط الصغيرة. هكمل بقى لحد ما اوصل للطول الدراع اللي انا عايزاه. ده شكل الغرزة وده الظهر بتاعها. خلصت الايد، فاضل بقى اركب جنش في الناحية التانية. هقص الاول الخيط، اقص الطرفين كده، هسحب الخيط دلوقتي ده اللي هو اخر غرزة عشان نقفلها.
وهجيب الحلقة التانية، هعدي الخيط من هنا ومن هنا كده، والخيط ده هعديه بقى بين الغرز، مش هربطه ولا حاجة، بالإبرة هعدي كده ما بين الغرز اللي انا عملتها واسحب الخيط، اسحب الطرف التاني برضو، هقلب كده الايد، ومن الغرزة اللي بعدها من الناحية التانية هسحبهم تاني الناحية التانية، مش هتكون ظاهرة معايا من الناحية التانية الخيط اللي انا سحبته، واعديهم كده بنفس الطريقة لحد ما اداري الخيط او اثبته كويس. في الناحية التانية اللي انا ابتديت بيها هفك العقدة اللي انا عملتها، واسحب كده طرفين الخيط اشدهم كويس على الحلقة كده، مش هتنفك ولا حاجة معايا. كده فكينا العقدة، وبنفس الطريقة اللي انا عديت بيها الخيط من الناحية التانية بين الغرز وثبته، هثبت برضو الطرفين دولت عشان ما يبقاش في عقدة ولا في اي حاجة هنا، يبقى زيها زي الطرف التاني. ودلوقتي هنعمل مع بعض ودن الارنوب. انا عملت واحدة، هوريكم هنعمل التانية ازاي. هسيب برضو مسافة كده من الخيط عشان هثبت بيه ايه كويس هنا في الشنطة. هنعمل مع بعض كده 9 سلاسل، من ضمنهم عقدة البداية ان انا هحسبها سلسلة، يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كده عملت 9. هسيب اول سلسلة وهلف السلسلة كده، اول سلسلة مش هشتغل فيها، هاجي على اللي بعدها وهعمل غرزة حشو، واللي بعدها غرزة حشو، وهكمل كده هعمل 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6 6 غرز حشو، والغرزة اللي قبل عقدة البداية هشتغل فيها غرزة نص عمود، هعمل كده غرزة نص عمود، وهاجي هنا في عقدة البداية عاملة هنا غرزة نص عمود، واشتغلت هنا 1 2 3 4 5 6. في عقدة البداية هنشتغل 6 غرز نص عمود. بلف كده الخيط على الإبرة وادخل هنا كده في عقدة البداية، ومعايا كده أول غرزة نص عمود. كده 1
2 3 هكملهم 6. عملت هنا في عقدة البداية 6 غرزة نص عمود، وكنت عاملة هنا في الناحية التانية غرزة نص عمود. هنا الغرزة اللي قبل عقدة البداية هشتغل برضو على الناحية التانية كده، هنا غرزة نص عمود، ومعايا خيط البداية شغالة عليه عشان اداريه بقى مرجعش اداريه تاني، اخده معايا على طول تحت الغرز، وهشتغل هنا على 6 غرز حشو. خلصت بقى معايا كده الاتنين زي بعض. فاضل بقى هنعمل فيونكة عشان هنحطهم هنا كده. هنعمل فيونكة بقى، وبعدين نثبت كل الحاجات دي كده مع بعض. دلوقتي هنعمل مع بعض الفيونكة. اول حاجة كده هعمل عقدة البداية وهشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سلسلة، وهرتفع سلسلة وهشتغل هنا كده غرز حشو لحد ما اوصل لاخر السطر. هنا مش هشتغل على عقدة البداية، برتفع سلسلة وهلف الشغل كده، وهشتغل برضو غرز حشو ولحد ما اوصل هنا لاخر السطر، وهرتفع سلسلة وهشتغل عدد من السطور على حسب حجم الفيونكة او المقاس اللي انا عايزاه. اشتغلت 5 سطور، مش هزود تاني بقى. 1 2 3 4 5 مش هزود، انا شايفة كده ان حجمها مناسب يعني كويس. هركبها، هنشوف بقى مع بعض هنركب ازاي. هاجي هنا كده، دي السطور اللي كنت بعمل فيها تزايد. 1 2 3 4 قصاد الجزء ده كده من هنا في النص كده. اربع سطور، يعني ما بين السطر الرابع والسطر الخامس، وهركبها بالشكل ده كده هنا في النص بالظبط كده. بعد الخيط من هنا كده للناحية التانية جوه الشنطة، من ما بين الغرز كده وبطلع والتانية هتبقى بالطريقة دي كده. هنا كده دي اتثبتت معايا اهيت، واحاول بقى اثبت الخيط كويس جوه، ودي هتبقى معايا بالشكل ده. والفيونكة هتتركب هنا قدامهم كده. انا هركب الودن التانية وبعدين هنرجع نركب الفيونكة. هركب بقى الفيونكة، هجيب الخيط ده اللي هو بلون الشنطة، وهيجي من النص كده يكون
يكون معايا طرف الخيط ده عشان هربط بيه ايه في الشنطة، وهلف كده هلف من هنا كده وهربطها من ورا، الف كمان شوية خيط. خلاص كده انا عملت الفيونكة، معايا طرفين الخيط دول، هاجي هنا كده في النص بالظبط، لسه الخيط ده هدريه طبعا تحت الغرز، هاجي هنا كده اعدي الابرة الناحية التانية واسحب طرف الخيط ومن الغرزة برضو اللي قصادها كده، واسحب طرف الخيط التاني هشد بقى كويس وهعمل عقدة كده هربطها كده مع بعضها، احاول بقى ان انا اثبت برضو الفيونكة كويس، هي ثابته اهي، والخيوط دي نداريها تحت الغرز كده. انا هنا عملت عين، هعمل العين التانية معاكم. بخيط بقى قطن او بخيط صوف عادي نعمل العين، ولا بخيط رفيع اسيب كده حوالي 10 سنتي او اي حاجة من هنا كده، اعمل عقدة البداية، هعمل 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهسيب برضو كده مسافة من هنا وهقص الخيط ده. ده الجزء بتاع البداية كده، 1 2 سبت 2 وركبت العين هنا برضو، 1 2 هنا كده، تبقى قصادها كده بالظبط هنا كده. واسحب الخيط ده كده من جوه، هسحب الاول بداية السلسلة بس، وسبت هنا برضو ادي 1 2 ومن السطر التالت بنفس الطريقة دي 1 2 ومن السطر التالت كده هسحب طرف الخيط التاني احاول بقى اربطهم ايه مع بعض كده، بس ما شدش، اخلي السلسلة ال10 سلاسل اللي انا عملتهم ما شدهمش لجوه، اشد بس طرف الخيط كده. هربط الطرفين مع بعض
من غير ما اشد السلسلة. ربطتها كويس وعديت كده الخيط في الابرة. هاجي بقى من هنا من بره، هي معايا اهيت. اظبطها كده كويس، وهاجي من هنا كده زي الناحية التانية، هعدي الابرة من هنا كده، وفي نفس الوقت من السلسلة هعديها في السلسلة. حاول بقى ان انا اظبط العينين زي بعض. هاجي برضو من هنا كده واعدي الابرة، وعلى مسافة منها كده خلصت العينين. اهم حاجة ان هما يعني تحاولوا تظبطيهم يكونوا زي بعض. دلوقتي هنعمل الانف. هاجي من هنا كده، وعندي هنا في النص هسيب الغرزة اللي تحت العين، واروح هنا في النص كده اللي هو السطر اللي انا عملته في البداية، هعدي الابرة وهعديها من الغرزة اللي قصادها، وارجع اعديها من الغرزة اللي تحتها، من هنا من الغرزة اللي تحتها كده، واعديها برضو الناحية التانية، قصادها بالظبط كده هعدي الابرة، والمكان ده اللي ما بينهم كده هملى المكان ده بالخيط عشان اعمل الانف. عملت كده الانف ونزلت كده من تحتها بغرزتين، عديت الابرة من جوه، واعدي الابرة من تحت الخيط كده، اعديها جوه الشنطة، اسحب الخيط كده جوه الشنطة، وارجع تاني اعدي الابرة، اطلع الابرة كده من نفس المكان ده اللي انا كنت طالعة منه، وهسيب من هنا كده غرزة واطلع على السطر اللي بعده، اطلع كده على الغرزة اللي فوقها من السطر اللي بعدها، وبسحب الخيط
بنفس الطريقة الناحية التانية برضو هسيب غرزة واطلع على الغرزة اللي فوق وهعدي الإبرة من هنا قصادها بالظبط هنا كده، ومن نفس المكان ده هدخل الإبرة تاني هعديها هتبقى معايا بالشكل ده. هنركب بقى الايد. طبعا ممكن نركبها من هنا كده وتبقى شنطة تتشال في الكتف، اوريكم بس كده هتبقى كده. طبعا لو في الظهر بعدها من الحلقات هركب هنا كده في الحلقة اللي تحت، وبعدين هعدي الايد هعدلها كده وهعديها من الحلقة اللي فوق واركبها في الحلقة اللي تحت اللي قصادها. هتبقى معايا كده بسهولة بقى ان انا اشيل الايد اغيرها من هنا لهنا. خلصت كده الشنطة معانا، هنركب لها سوستة. يا رب تكون عجبتكم وتنفذوها للبنوتات في العيد او تهدوا بها حد. اتمنى يكون الشرح عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتركوا في القناة. اشتراككم في القناة بيشجعني ان انا انزل فيديوهات بعد كده، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.